صحيح إنه التأثيرات الحديثة والمودرن حلوة، لكن التأثيرات الكلاسيكية لها طعمها الخاص. لهيك اليوم هأشرح كيف تعمل تأثير الآلة الكاتبة بال HTML وال CSS فقط. صفحتنا عبارة عن كونتينر جواته نص ثابت و UL جواته الكلمات المتغيرة. ومنروح على CSS، منوسط العناصر بالفليكس، ومنعطيه ارتفاع كامل، ومنغير لون الخلفية. بعدين نيجي عند النص ونخلي اللون أبيض، والفونت سايز 60 بكسل. وبنيجي للكونتينر نخلي ديسبلاي فليكس عشان يصيروا العناصر جنب بعض. بعدين بنروح لليو ال ونخلي الارتفاع 90 بكسل، واللاين هايت 90 بكسل، والاوفر فلو هيدن عشان نخفي الزوايد، والفونت سايز بنخليه 60 بكسل، وبنغير الكلر، نعطيه شوية مارجن على اليسار 15 بكسل. هشيل الاوفر فلو هيدن مؤقتا عشان نشوف شو عم يصير. هنقوله ليست ستايل نون. ممتاز. هنروح لعند الكلمات حاليا، هنخلي البوزيشن ريلاتيف والتوب 0 عشان نعمله انيميشن بعدين، ونعطيه الانيميشن. بدنا نركز هون على شغلة، انه انا بالنسبة لي هون عندي 4 كلمات، وكل كلمة بدي اعطيها 3 ثواني بالانيميشن، فاعطيت 12 ثانية. لو انت عندك عدد كلمات غير فلازم تغير المدة حسب الكلمات اللي عندك. وستيبس هخليها 4 لانه انا عندي 4 كلمات، فبدي الانيميشن يتم من خلال 4 خطوات. ونخلي الانيميشن انفينيتي عشان ما يوقف. وبنعمل الانيميشن بحالتنا كتير بسيط. كل اللي بدنا اياه انه عند 100% يكون الارتفاع 360 بكسل، سالب 360 بكسل. ليش اخترنا 360 بكسل؟ لانه عندنا 4 عناصر وكل عنصر ارتفاعه 90 بكسل، فبيطلعوا 360. والسالب عشان يكون الانيميشن لفوق بالعكس. كل اللي باقي انه نيجي عند الافتر تبع كل كلمة، ونخلي الكونتنت فاضي، ونعطيه البوزيشن ابسولوت، الليفت 0، والويدث والهايت 100%. لون الخلفية نفس لون البادي، نعطيه بوردر على اليسار 2 بكسل سوليد ونفس لون النص. بعدين نعطيه الانيميشن تكون المدة 3 ثواني، اللي هي عبارة عن 12 ثانية قسمة 4 عناصر، كل عنصر بيطلع له 3 ثواني. وعدد الخطوات ممكن نختار اللي بدنا اياه، بس خلي 10 مبدئيا. انفينيتي. نيجي بنعمل الانيميشن الاخير، بدنا اياه عند 40% من مدة الانيميشن يكون وصل الليفت ل 100%، وعند 100% هنرجع الليفت على الصفر، بس عشان نعطيه تأثير الوقوف انه بس يوصل للاخير يوقف شوي. هنضيف هون 60%، فهيصير من 40 ل 60% واقف هون، بعدين هيرجع بالرجوع بالعكس. نرجع لعند الاوفر فلو هيدن ونشيله. وهيك بكون شرحنا خالص اليوم. بتمنى الشرح يكون مفيد ومفهوم. لو حابب تشوف تطبيقات عملية اكثر على CSS على يسار قائمة التشغيل. وفي امان الله.